لا، ما فيهمش، والله الا مزيانين هاد العام. اللي بغى شي حاجة مرحبا. صباح الخير اخوان والاخوات، كي دايرين؟ اليوم واحد الفيديو خفيف ظريف. غادي نمشيو بطبيعة الحال على الحولي. كلشي كيهضر على هاد العام، واش كاين الحولي في اسبانيا ولا في المغرب؟ خليكم معنا، شوفوا الاجواء كي دايره، تكتشفوا كلشي. يلا الخوت، تقاسموا الاثمنه والمرقد فين كاين وكيف ما العاده، ونخلي لكم الموقع فين كاين باش ما تعذبوش وتقلبوا هنا وكذا وكذا شي. يلا خليكم معنا الخوت، يلا. جيسون. رشيد. كتبقى كتشوفها كتبكي، ديالها ندير حبيبه كتبكي. طبيعة ربيعه. طبيعة سقيعة. يا بيت كبير ديال اسبانيا، نشوفوا الحوال ياك. غادي نشوفوا حولي، يشوف الحولي. عبد المولى البزار اللي عندنا غادي يمشي بلجيكا. اخوانا. سا سان بيدرو. اللي بغى يجي لهنا يشري الحوال. ما صيف الطريق، ما عندك ما تسالوا. واحد الكاميو في غارقة. لا لا، ما قانا هادي حوسين، الا باقي في كاع الطريق. لا، ما كيسميو، علاش علاه غيسميو؟ دجاجة. ما يضرب لينا شي سكينة. والله العظيم. واه زوينة. وين الطبيعة الدنيا زينه. تسكن هنا. كاينين الحواله، اي كاينين الحواله، خرجنا زوين. يلا يجيب الحوايج. جابهم البارح. يلا. انا حسين، نعيدو نعاودو ان شاء الله انا وياك وجماع امير جميع امه المسلمين اجمعين. العام غتشوفوا الحولي ياك ان شاء ان الله. شاء الله. اثمنه وكل شيء. ان شاء الله بقينا في الحياه. ها المرقد ها. وصلنا عليه الحواله. ها الدجاج البلدي، ها اللي بغى شي حاجة مرحبا فيه عند خوان. ما هنا فين تنذبحوا. لا الاكسبير. حواله ديال اسبانيا. ها السردية. خوان. غلطة اي ما. المهم الحوالات هادشي اللي كاين باقي، انا كياكل التبن اللي تعرفوها، المركز ديالو فين يتباع وهادشي. المهم هاد البلاصة هادي غادي نقول لكم الدخلة فين كاينة. كاع الجروات هادي. المهم هانتوما البلاصة هادي كاينين كيذبحو الناس، تبارك الله الطبيعة هنايا. ها l'autoroute الساعة اللي كتشوفوها ديال l'autoroute، دخلان ديال ال péage، ال rond-point ياك اللي كتجي من مثلا من سان بيدرو مربيا، كدور على هاد ال redonda اللي كتشوفوها راه لهيه، كتمشي من احسن. درت فيديو داك العام، درت فيديو في اليوتيوب، نعاود نديرو ماشي مشكل. وغادي نمرقد فين تنذبحو معايا الناس كتذبحو الله فين تذبح كاين. هادي هي الطريق، هي هادي سميتو الدخلة هنايا ساهلة. هانتي يلا شوف. البلاصة فين كاين الحولي، اللي بغى الحولي هو يجي لهنا. هانتي شوف، ها هو 13 ايام. الدخلة ديال l'autoroute. ال péage ها هو، ها هو الدخلة ديال ال péage. هذا 13 ديال زهور لا. ال rond-point. 13. ها هي هنا 14. ال rond-point هي هادي. ال rond-point، دخل على ال péage، ال rond-point. زوينين ماشي صغار. راك الحواله. ال rond-point هي هادي، هاي. الشقوف طلع بالدوق في الغرب. بالنسبة لا لكم لا. هادي الدخلة ويوم انا. هاي. هادي هي الدخلة ديالها. الدخلة ديال ال péage. ندورو على هنا. ال redonda هي هادي، هاي. ونوريهم باش ال redonda هاي، ال redonda هاي. وما كتمشيش على هادي. ما كتمشيش على هادي، غتمشي على الثانية على يدك اليسار، عاد الدور على يدك اليمين. واحد 200 متر راه وحيت على عروس الحجاج. ها هو الفوق راه. عيطت عليها. ها هو فين كاين، راه هو الفوقاني، راه هو راه. هادشي اللي كاين. ها الريدوندا ها اللي علينا. ها مانيلبا. ها هي. مشيت انا وتوريه بركنا شوية. صافي قطع، الله يدير الخير. كلشي ديال الله. ايوا وعينا عيط عليها. ها طريق المغرب، لا بغيتي تمشي للمغرب الا ما عجبكش الحال، هاد مول الحولي شد المغرب direct هاي. ها ذبحوه في الصلو ديال المغرب.